حلقة خاصة من جاسم الحجي، نعزي العالم الإسلامي باستشهاد الشيخ النمر من آل سعود. ويلي على الكعبة شلاح يخلصكم، تورطتوا عمي، الكلاب اشرف منكم بعلي بن ابي طالب. آل سعود يا الستارة مال سعود راح توقع بعلي بن ابي طالب، الستارة مال قبره لسعود، من خرب قبره لسعود وخرب قبره لبيت سعود شلع قلع، خرب الشريف البيكم بيت سعود، نشالة حرامية كلكم عملاء ويا الامريكان. آل سعود الابي مالكم باس ايده للشاه الايراني، منا صيحون ايراني ومنا رافضية وتبعية. خرب الشريف البيكم آل سعود، خرب الشريف البيكم ايش راح يخلصكم بعلي بن ابي طالب؟ هاي نهايتكم عمي، هاي نهايتكم، تورطتوا عمي، ايش راح يخلصكم؟ الا تنمسحون مسح. هذا الرئيس مالكم الجديد من خرب قبر الابو، من خرب لشة الابو، ايش راح يصير بيكم؟ ويلي على الكعبة، هذا لا يحبكم ما يسوي هيجي. جابك على الشهيد البطل الشيخ النمر، دا يطالب بالحقوق، وش دا يسوي؟ مقاتلكم ومحاربكم. هسه نريد من رئاسة الوزراء حيدر العبادي البطل الاسد ينفذ اعدام بشكو سعودي بالسجون، المن مبقيهم ودا توكلوهم وتشربوهم. ويلي على علي بن ابي طالب، ما يصير عمي، عدموهم مباشر، نقل مباشر، فيديو نقل مباشر واعدام قدام العالم كله، بالراس بالدماغ، بالدماغ على دماغهم. شنو هذا؟ دماغهم ينخسل لان كله بالمقلوب يفكرون. خرب قبر ال سعود، الا نوقع الستاره مال قبر ال سعود. وشكرا من جاسم الحجي. واول انتحاري مقدم روحه عباس جعفر الفيلي، جاهز للانتحار في السعوديه، وخرب قبر ال سعود. وشكرا.